السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي مرحبا بكم، تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم روبيستا بعد ما شفتوا الخطرة اللي فاتت خوتنا روبيستا البيضاء هذيك فيها quatre portes coulissantes خوتنا، بيضاء شابة بزاف، وجبنا لكم اللون ال marron خوتنا البني، يعني قوة ما شاء الله تحفة. وزدنا درنا لكم حاجة واحدة أخرى خوتنا، عشاق المفتاح اللي خصاتو chambre بالمفتاح راهي عندنا روبيستا خوتنا mixte فيها deux portes ouvrantes deux portes coulissantes، نضربوا فيها لمحة دوك نوصفوها لكم. بعد ما ضربتوا فيها لمحه خاوتي ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا احنا خاوتنا. بسم الله نبدا لكم l'armoire. L'armoire تاعها l'armoire تاعها كما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا، فيها deux portes ouvrantes deux portes coulissantes خاوتي كما راكم تلاحظوا. Les carreaux تاعها كامل fumé، هادو لي la gauche لي la droite خاوتنا fumé، وهذا درناه لكم خاوتنا miroir باش الانسان يقدر يشوف روحه عادي. خاوتنا مرفوده من تحتها كما راكم تشوفوا فيها quatre pieds مرفوده على القاعة خاوتنا. عندكم فيها في le haut تاعها خاوتنا فيها deux spots اللي خرجوا تحفة ما شاء الله في ال blanc خاوتنا. ال coupe 45 toujours خاوتنا في البيبان كما راكم تلاحظوا. Finition صدقوني يا خاوتي اللي ما يعرفش ال bois غير يحسبها hêtre ما شاء الله finition تاعها خاوتنا. بعد ما شفتوا الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله خاوتنا ان شاء الله تكون راح تعجبكم من الداخل. نبداو على اليسار بسم الله خاوتنا. عندكم فيها خاوتي quatre étagères plus 5 دفات، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. وعندكم فيها حتى المفتاح، حتى المفتاح خوتنا. عشاق اللي يحب les armoires يعني ب les clés رانا جبنا لكم خدمنا لكم على جالكم. Les abonnés تاعنا ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم راح نرضيكم كاع واحد بواحد خاوتنا. الجهة هذه خاوتنا فيها la tringle ديك ال finition وهذيك الاناقة وداك الابداع خاوتنا اللي راه صاري في الجزائر. Ça fait plaisir خاوتي صدقوني غير نفرح انا خاوتنا يخدموا خدمة كيما هذه غير ça fait plaisir. الراية تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها importation خاوتنا. نزيدو نروحوا خاوتي على اليمين خاوتنا فيها 4 3 étagères واربع دفات خاوتي تحفة ما شاء الله. نزيدو نروحو خاوتنا juste على اليمين، نقعدو على اليمين toujours. واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين خاوتنا فيها 4 étagères 5 دفات ما شاء الله خاوتنا ترفد très très bien fini خاوتي، واللي راهي راح تساعدكم يعني خاوتنا. كنتو مع الارموار انا عجبتني خاوتي صدقوني غير عجبتني ما شاء الله fini خاوتنا. انا نحب la couleur ال marron خاوتنا. نروحو الليلي تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه في 1.60 sur 1.90 خاوتنا، متر و60 على متر و90، 1.60 sur 1.90. ال grand dossier تاعها خاوتنا خدمنا لكم simili cuir، درنا لكم design هذا خاوتنا coupe 45 toujours كيما راكم تلاحظوا. ال motif هذا خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه باش يجي متناسق مع الارموار، فيها ال petits carreaux خاوتنا. نروحو ال petit dossier تاعها خاوتي، petit dossier تاعها toujours خاوتنا coupe 45 وخدمنا لكم خاوتنا ب simili cuir في ال noir خاوتي. هيا تفضلوا معنا كيما رانا نروحو la table de nuit تاعها خاوتنا. La table de nuit تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله، فيها deux tiroirs خاوتي les coulissants importation. شوف سبحان الله عبز يسير خاوتنا هاد اثاث الثقة كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. Les pans de lit تاعها كامل simili cuir. نروحو ال coiffeuse تاعها المرأة الجزائرية كيما راكي تلاحظي فيها coiffeuse تاعها تحفة ما شاء الله. عندك فيها quatre tiroirs يعني ترفد très très bien fini. Les coulissants importation كيما راكي تلاحظي فيهم الاخت او الاخ. قاعدة زجاجيه fumé. ال motif تاعها خاوتنا جاي sifflet كيما راكم تلاحظوا. عندكم فيها miroir باش الانسان يقدر يشوف روحه كامل. Console plus مول console هذا كاين coffret مفاجاة كيما راكم تشوفوا خاوتنا اللي فيها تقدروا تحطوا فيها cosmétique تاعكم داخل يعني تستروح كاع الحالة. خاوتنا كنتم مع la chambre روبيستا خاوتنا mixte فيها deux portes ouvrantes deux portes coulissantes. ان شاء الله تكون عجبتكم خاوتي. السعر تاعها خاوتنا 15 مليون و800 خاوتنا مع النقل والتركيب خاوتي مجانا من عند اثاث ثقة. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. ال pack تاعنا راكم تعرفوه اللي فيه matelas D 30 semi coffret و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند ب 3 ملايين و500 خاوتنا. خاوتنا نشكركم على la vidéo هذا خاوتي وربي يحفظكم. معكم اسامة وصحة فطوركم، سلام.